عسلامة يا عروسة. اليوم باش نعملوا المكياج هذايا اللي تنجم تعملوا وقت اللي تبدا مستدعية العرس، مستدعية سهرية كبيرة، عندك خرجة في الليل كبيرة، تنجم تعمل هذايا. اول حاجه باش نبدا بها هي الايليد برايمر على السيرفاس نتاع البوبيير فيكس نتاعي وشويه دان لو كرو. دونك من بعد ناخذ ال 7601 لو كريون بلان ميتاليزي ونحطو دان لو كوين انترن دو ما بوبيير اي جو ليستومب ليجيرمون او دوا. توا باش ناخذ الباليت نتاعي 2018 ناخذ لا كولور ايفوار نتاعها ونحطها سور توت لا بوبيير فيكس نتاعي. باش نبل لو بانسو بلا نتاعي بال سبراي فيكسون ونحطو فوق القلم الابيض اللي عملته. دونك سا فا دوني ان ايفي ميتاليزي كيما تراو فيه هكايا، ان ايفي بريان اي ميتاليزي. باش ناخذ ال 1003 لو كريون نوار نتاعي ونحطو شويه غروسيرمون على الكوان اكسترن، وبالبانسو ميلانجور نتاعي باش ناخذ لو فار لو بلو فونسي دو لا ميم باليت ونحطو دان لو كوان اكسترن، نطلع بيه دان لو كرو en formant une sorte de petite boule. نهبط شوية على الغسيل inférieur وتوا جو في استومبي حتى لين يولي فلو. باش ناخذ لو فار برون غامق نتاع الباليت هي بيدها ونحطو في الكوان اكسترن مي داخل شوية، ونعاود جو روتوش الغامق نتاعي توا بالقلم لكحل مرة أخرى باش نعمل لو غسيل inférieur. بالايلاينر كريم تاعي 81 باش نعمل ان تري دايلاينر ان بو غروسيي توجور افيك لو ميم بانسو باش نغمق الكحل ان غاتسيل انفيريور، وناخذ شويه من الفاغ البرون نتاع الباليت ونغمق لو غاتسيل انفيريور مره اخرى في الكوان انترن من اللوطه باش نحط الفاغ ايفوار دو لا ميم باليت un peu grossièrement. Pour le teint, on va avoir un teint un peu glowy. Donc, باش نبدا بالmineral infused face primer le glow. Donc, elle va nous donner un teint doré. ومن بعد نعمل الفون دو تان تاعي الاكني فايتنج فاونديشن على وجهي الكل. ومن غير ما ننسى باش نعمل رقبتي بالكدا ووذنيا دو مانيير اللي ما يبداش افي ماسك ويبدا كل الفون دو تان معمول دو مانيير هوموجين. Les cernes نتاعي باش نغطيهم بالماكسيمم كوفريج كونسيلر que je vais estomper au doigt ومن بعد je vais matifier le tout بالبريست باودر نتاعي de la gamme Studio en la tapotant على وجهي et particulièrement على الزون تي. باش نغمق حواجبي avec le eyebrow kit. انا التانت اللي اخترتها سي لا تانت ميديوم هي اللي تمشي مع حواجبي. ومن بعد باش نستعمل الجولدن برونزر pour avoir un teint légèrement hâlé et doré كأني un peu bronzé. Donc باش نحطو sur les zones اللي تضرب فيهم الشمس. Une toute petite touche de blush rose pour illuminer le tout. باش نستعمل البينكتاستيك بيكد بلوش en highlighter et je vais tracer mes lèvres ب 1905 السبايس ومن بعد نحط الجامبو نتاعي سانغريا ستارتس. وما ننساوش une grosse couche de mascara avec le mascara volume plumping de la gamme Studio. Voilà un maquillage de soirée très intense ينجم يصلح لكم للعروسات وللسهريات. إذا كان تحبوا تتابعوا les actualités متاعنا en direct تابعونا sur notre page Facebook. نحط لكم le lien متاعنا en barre d'infos. À très bientôt chez ELF.